السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سعيدة بلقيكم من جديد على قناة أذواق ومذاق مع نوارة. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال إن شاء الله. اليوم جبت لكم فيديو جديد وبطبيعة الحال شهيوة جديدة أو وصفة جديدة كنتمنىها تعجبكم. صراحة اليوم غادي نقدم لكم شوربة أو لا سوب، يعني واحد السوبة اللي كتجي رائعة من حيث المذاق ومميزة وسهلة التحضير، يمكن لك توجديها في ثواني معدودة. وهذا اقتراح للناس اللي خدامين او اشتغلوا على برا، دائما كنجيب لهم وصفات سهلة يمكن لها تفيدهم وكذلك غتفيد الجميع لانها فيها مواد مغذية. وما تنساوش تتابعوني على الصفحة الرسمية ديالي في فيسبوك وكذلك الصفحة الرسمية ديالي في الانستغرام. واللي مازال ما اشتركش معايا في القناه كنقول لي اشترك ويفعل الجرس، وهذا فضلا وليس امرا، غير باش يوصلوا الجديد ديالي ويستمتع بالشهيوات اللي كنحط دائما. المهم كنتمنى للجميع فرجه ممتعه وشهيه طيبه، وبقاو معايا ما تمشيوش بعيد، شوفوا الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا جميع المقادير اللي حطيت لكم لتحضير هاد لا سوب او سوبه الرائعه والمميزه. صراحه سهله ومذاق مميز ورائع، يعني تستحق التجربة عن جدارة، وهذا وقتها الصراحة. وانا من طبيعة الحال دائما كنقلب لكم على الحاجة السهلة والمفيدة والصحية والاقتصادية اللي يقدر اي واحد يحضرها في بيته يعني وما يعجزش عليها، يعني بمقادير بسيطة يمكن لك تحضري سوبة لذيذة بزاف اللي غادي تعجبكم وتحضريها للعشاء بكل سهولة، وخاصة الى تبعتوا الطريقة اللي حطيت لكم، لان طريقة التحضير اللي غادي نحط لكم سهلة جدا بامكان اي واحد يستعملها في وقت وجيز. بسم الله على بركة الله. نبداو بالمقادير. اولا هادو هما المقادير اللي غادي نستعملو في هاد الوصفة او تحضير لا سوب او السوبة. المهم عندي الفيتا او اللفت الابيض، وكذلك عندي الجزر، عندي ليشو او الكروم، عندي القرع الاحمر، وعندي البطاطا او البطاطس، وواحد البصلة صغيرة او متوسطة الحجم. بالنسبه للقرع هو اليقطين، كنحتاجوه في هذه الفتره لانه كيسخن مفيد للجسم في فتره الشتاء او فصل الشتاء. عندي ربيع او قزبر معدنوس وطماطم، وكذلك عندي الشعريه او اي نوع من المقارونيه والكروفيت، يعني هنا غنحضروا بالكروفيت باش يعطينا اللذه ديال السمك. اما بالنسبه للتوابل عندي كركم او خرقوم، ملح، ابزار او فلفل اسود، وكذلك زنجبيل او سكينجبير، وهذه ضويمه ديال الحوت او ضامه البنه بنكهه الحوت. صافي هادو هما المقادير اللي غنستعمل. بالنسبه لهاد الشعريه او المقارونيه غنخليها حتى الاخير عاد نضيفها هي والكروفيت، يعني اخر حاجه غنضيفهم بعد ما غطيب ليا الخضره ونطحنها. وبالنسبه للزيت عندي زيت نباتيه وكذلك زيت الزيتون. غناخذ واحد الطنجره ديال الضغط. المهم نتوما قياسكم مقادير عينكم ميزانكم. انا استعملت هاد الكميه وراه تبارك الله غتعطيني كميه وفيره، يعني هاد الطنجره غتعمر ليا. اول حاجه كنضيف الجزر بعد ما قطعته على هاد الشكل، هاد الطريفات، ومن بعد غادي نضيف البصل. صافي غنبدا نضيف المكونات كامله او الخضر كامله. هنا ضفت لي الشو او الكروم وكذلك الطماطم اللي قطعتها بهذا الشكل. يمكن لكم تستعملوا طماطم واحده او يعني على حسب نتوما اللي بغيتوا. هنا اللفت الابيض او الفيتا. هنا التوابل اللي عندي باربعه، يعني 4 توابل فقط اللي احتاجيت. كنخلط كل شيء مره واحده وغادي نضيف القرع او اليقطين، وضفت البطاطس. هنا البطاطس كتعطيها الشكل يكون يعني السوبه خاطره شويه وثقيله. هنا قطعت القزبر ومعدنوس بهذا الشكل هذا. مهم كما قطعته، مهم هنا كل شيء غيطيب وغنطحنوه في الاخير، يعني
غنستعمل هنايا الضويمه ديال البنه بنكهه الحوت. يمكن لكم تخليوها بهذا الشكل هذا، او يمكن لكم تفردوها، يعني كلشي غيطيب وفي الاخر غنطحنوا كلشي. صافي غنضيف الماء، يعني الماء الكافي فين يطيبوا لي الخضر، ماشي مشكل تكثروه لان غادي تحتاجوا الماء من بعد ملي كطحنوا الخضر، غادي تعاودوا تضيفوا واحد الكميه اخرى من الماء. صافي ما بقى لي دابا غير نضيف الزيت النباتيه وزيت الزيتون. هنا شديت هاد الدويمه هكا راني درتها بيديا. صافي دابا غنضيف غير الزيت. اما بالنسبه لهاد الكروفيت والشعريه او المقرونيه غادي نخليهم حتى الاخير، يعني حتى نطحن الخضر ومن بعد نضيفهم ونعاود نخليهم يطيبوا. غنضيف الزيت النباتي اولا صافي، وغنضيف زيت الزيتون ونوضع الكل على نار. يعني يمكن لك تحضري هاد السوبه في الصباح وتخليها تبرد حتى المساء تبغيها وطحنيها وضيفي ليها البقيه. هنا بعد ما طابت ليا الخضره ديالي غادي نشدها نطحنها، لانها انا حضرتها في الصباح والصراحه خليتها حتى بردات. غادي نوضعوها في الميكسور او اي خلاط كهربائي، غادي نميكسيو هاد الخضر نطحنوهم مزيان ومن بعد غنرجعوا لنفس الطنجره اللي طيبنا فيها، غادي نرجعوا فيها هاد لاصوب. شفتوا الخضره كيف ولات خاطره، يعني واخا استعملت واحد الكميه مهمه من الماء بعد ما طحنتها كتختار وكتقال. هنا غادي نوضعها فوق النار، نار هادئه، وغادي نضيف ليها دابا الكروفيت ونضيف ليها كذلك الشعريه او المقرونيه او اي نوع من العجائن اللي كتفضلوا نتوما. صافي غنوضعها على نار وغنبقى كنحرك باستمرار. وهنا هاني غنضيف الشعريه صافي ونحركها وهي كطيب، يعني حتى تغلى ليا، حتى تطيب مزيان لدرجه الغليان ونحسوا بان هذيك الشعريه اللي ضفت طابت، وكذلك الكروفيت. صراحه راه دغيا كيطيبوا ما كياخذوش وقت بزاف في الطياب. وهنا معكم نبقاو حتى تشوفوا الشكل ديالها في الاخير او الشكل النهائي كيف كتجي هاد لاصوب هادي. كما كتشوفوا يعني الشعريه ديالي بدات كطيب، ويعني السوب اصبحت جاهزه، يمكن لينا دابا نقدموها. وهذا هو الشكل النهائي ديال لاصوب ديالي، قدمتها على هذا الشكل وقدمتها مع الحلوى الشباكيه المغربيه، وكنتمنى تعجبكم. هذا اقتراح مني اليكم، يمكن لكم اي حاجه تقدموها معها. يمكن لكم تقدموا التمر كذلك كيجي زوين معها وبالصحه والراحه. هذه السوبه ديال البرد وديال هذا الوقت هذا، وخصوصا ملي كنستعملوا فيها اليقطين، راه مفيد جدا للجسم. وكذلك بزاف الخضر كينفعوا الجسم، يعني كل الخضر راها صحيه. كنتمنىكم تجربوا هذه الوصفه، اسهل ما يكون في تحضير هذه السوب هذه، والطريقه حتى هي سهله وبسيطه بزاف. وكنتمنى تعجبكم، وشكرا على الاهتمام ديالكم، وشكرا على التعاليق ديالكم اللي كتخليو ليا، وكذلك شكرا على حسن المشاهده وحسن التتبع. وانا كنتسنى المزيد من تعاليقكم اللي كتحفزني دائما باش نقدم لكم المزيد من الوصفات المغربيه وكذلك الوصفات الاخرى. لما لا؟ بقاو معايا دائما اوفياء، وانا بدوري كنبقى وفيه لكم في تحضير المزيد من الوصفات. ودابا ما بقى لي غير نقول لكم بسلامه، الى اللقاء، الى وصفه اخرى ان شاء الله. انتظروا دائما المزيد من الوصفات ديالي، وكنقول لكم بسلامه الى اللقاء. دمتم في رعايه الله.